السلام عليكم خوتي مغاربه، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجة العقاريه. ان شاء الله جيتكم دار الاحلام، دار معتبره، اي واحد كيتمنى هاد الدار اخوتي. جات في التجزئة ديال اهل قريبا طريق الرباط مرجان ديكاتلو. الدار تبارك الله قصر، ماشي دار عاديه، قصر اخوتي تبارك الله. مساحة 100، طبق premier étage عطية 110، فيها جوج كراجات كبارين، ثلاثة طبقات، ال retrait، la finition يعني شي حاجة هرب، الدار هربانه، ال finition ديالها شي حاجة top. ما عندي ما نقول، انا نخليكم مع الفيديو. الدار موثقة كامله، مصوره بالكراجات والطبقات كاملين ديالها وال retrait. الطريق الكبيره، طريق 12 مزفته، التجزئة محفظة متيتريه، منقع بالارض بالدار كل شيء محفظه. الثمن ديالها خوتي يعني مفاجاه، يعني الثمن ديالها همزه خوتي، الموطع ديالها مزيون اخوتي. قلت لكم في اهلا، هذه كاينه الدار كاينه في اهلا اخوتي، في طريق الرباط مرجان اخوتي. دار واعره، la finition شي حاجة top، ال design، الاثاث اللي فيها، ال finition اللي فيها، الكراجات التجاريين والموقع، يعني موطع مزيون في طريق الرباط مرجان اخوتي. الثمن ديالها 350، ثمن 350 مليون، شي بركة مفاهمه. النمرة 105 كنخليها لكم، بغيتو تفاهموا مع السيد فتح لك، كاين الصور ديالها، تدخل تشوفها من داخل، راه videos ديالها موثقين. ثمن 350، كيتريا محفظة كاملة اخوتي، موطع مزيون. اللي بغاها مرحبا بكم عندنا في ماركت بليس طونجي، تواصلوا معنا، النمرة 105 نحطها لكم. وشكرا، السلام عليكم، مع السلامه. هذا البيت الناس، هذا الشارع ديالو. الدراري عاوتاني البيت الثاني. السلام عليكم، حنا في كراج دابا، كراج هو هذا، ال plafond ديالو فيه 5 متر ونص.